السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، اللهم صل وسلم وزيد وبارك على سيدنا محمد. المشاهدين ديالي، تابعوا معايا، اليوم جبت لكم وصفة يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. جبت لكم اليوم، البنات مصدعيني على العرا، الحاجة ديري لينا وصفه ديال الوجه، تاع التجميل، ديال الشعار. مرحبا بناتي، راه ما نسيتكمش. مرحبا بنياتي داخل الوطن وخارج الوطن، المغربيات، التونسيات، البحرينيات، العراقيات، المهم داخل الوطن وخارج الوطن، جميع المسلمين اجمعين يا ربي. ها انتم بنياتي، انا راه ما جيت تندير لكم وصفه اللي انا متوقعه منها. جبت لكم اليوم وصفه يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. جبت لكم الوجه تجميل يا سلام، وتيحيد السموم من الكرش، وتيحيد السمنة الزايده، وكيساعد في تهدل الاعصاب، وكيساعد. المشاهدين ديالي، تابعوا معايا، ها انتوما. المهم خوتي خواتاتي، كيساعد حتى في مرض السرطان. تابعوا معايا، تحية الخلايا السرطانية، الله ينجينا وينجيكم. وكيهد الاعصاب، كتشدوه تبارك الله وما شاء الله، هو راه معروف بالنواه تاعو تبارك الله، 4 الحبات تاع النواة اول. ها انتم تابعوا معايا المشاهدين، والمفاصيل، صداع الراس، صداع الركابي، الجسد كله كيساعد فيه هاد الفاكهة. والله العظيم المشاهدين ديالي الى العلاج عندكم في الدار وكتخرجوا تقلبوا، وكاين في الدار، خرجوا جيبوا كيلو ديال هاد الفاكهة المالكة الملكية العلاجية الذهبية اللي هي موجودة في غالت في جنوب الشرق، وموجودة عندنا في المدن المغاربة، في مدن المغربية، في الكرارس موجودة، والثمن تاعها ماشي باهظ. وأحسن فاكهة أنا كتعجبني بالحجم ديالها وباللوين ديالها يا سلام، وجميع الفيتامينات اللي كيطلعوا المناعة ويقويوا الجسد كان في هذا. عاد تاخذوه ديروا عصير مع ديروا عصير. ها انتم هذا كتسمى بحب بالمزاح والزعرور. ها انتم المشاهدين ديالي، معروفة هذه، معروفة يا سلام، زوينة. كتحيدوا لها واحد النواة معروفة تبارك الله، هي بالنواه تاعها كتار. ها انتم شوفوا تبارك الله وما شاء الله، ها انتم كاين اللي 3، كاين اللي 2، النواة تاعها معروفة بالنواه ديالها. كتحيدوا منها هاد النواة، ما ترميوش النواة ديالها، وطحنوها، نقيوها، حيدوها من الشوابي هادشي اللي فيها، وديروا معاها شوية ديال الزهر وطحنوها وشوية ديال العسل، ما ديروا سكر ما ديروا حتى حاجة. سمعتوا المشاهدين ديالي؟ ما ترميو ولا سميتها، ما ديروا سكر، ما ديروا، عندكم عسيله ديروها، ما عندكمش تشربوها. كتحيد السمنة الزائدة، كترد لك كرشك سمطه صافي، كترد لك كرشه تاعتك بالتجريب، وما تاكليش الدهنيات وشري. والله اختي لا العلاج عندكم، والله المشاهدين ديالي الزوينات ديالي، العلاج ديال كاين موجود موجود موجود. هاني قلت لكم انا دابا على هادي، كتساعد في القلب، كتهد الاعصاب، كتحيد السمنة الزائدة في الكرش، كتحيد الشحوم، كترقق، كدير نحافه زوينة، كتساعد في كوليسترول، ما كتخليش ليك ضغط الدم، في السكر، مرض السكري كاملة هذه كتساعد فيها. ودخلوا وقراو، ولا لقيتو شي حاجة ما كاينه قول الله يمسخك اخالتي الحاجة سعيدة الصحراوية. احنا خوتي غادي نوري لكم دابا البذور ديالها اش كندير بهم، تبعوا معايا دابا. ها الفاكهة بينتها لكم، ها انتم، ها هذه هي البذور ديالها. اللهم بارك وزد في ذلك. عالجنا بالفاكهه، جدنا البذور ديالها اللي هي فاكهة كتكون فيها 3 البذور، 4 البذور، هي وحده في العالم الفاكهة الغليظة المحبوبة اللي كتكون فيها 4. هادو فاكهتها لوزيه. ها هو اختي، ها بنيتي، ها هو فين طحنتو لكم بنياتي يا وليداتي. بغيتكم تزيانوا، بغيتكم تقادوا، بغيتكم تبياضوا. الا دحيت منكم السحر، بغيتكم ان شاء الله يجيب لكم سيدي ربي التيسير والرزق كثير، وبغيت السد هازكم يجي في الطيارة وتروحوا عروسات في الطيارة ان شاء الله، وتمشي معكم خالتكم الحاجه. عندكم ما تعرضوش عليا بنياتي، عندكم والله يسهل عليكم ويجيب لكم الرزق. كناخذوا مهمتي هذا البذور طحناه، ها هما نشفناهم شوية في الشمس تنشفو طحناهم، ما تحيدوش لهم هاد القشرة الفوقانيه تيوليو لوزي. انا déjà هاني مصايباه هنايا هذا الزيت ديال الزنجلان. انا المشاهدين ديالي كنصاوبها بالماكينه les cosmétiques، غير انا الناس تيقول لك الحاجة حنا كتصعبي علينا الزيت، ما عندناش les cosmétiques، ما عندناش الحاجة les cosmétiques. انا بغيت نوري لكم الناس اللي ما عندهمش les cosmétiques، هاني ساعدتهم. ها هما كديروا هاد الزيت، هي كديروا هنا هذا البذور، ها حنا درنا البذور هنايا، ها هما البذور. اللوز كتعرفوا اللوز، جربوا اخوتي وطحنوه، هو اللوز وفيها ريحه اللوز والزيت كتكون لوزيه. هادو المشاهدين ديالو كديروها في حمام مريم، ديروها في حمام مريم. هادي ها هي شتيها، هاني نزيد لكم الكاميرا. ها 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 كنزيدوها كنديروها في حمام مريم حتى تولي 70 ديال الحراره، 70 ما تفوتوش 70، جيبوا الميزان وعبروا، ما تفوتوش 70 ديال الحرارة في هذه 70، ما تفوتوش فيها 70 ديال الحراره. حطوها المشاهدين ديالي، بقاو هزوا منها شويه، زيدوا لها واحد القطيره، جوج ثلاثة النقيطات ديال المسك الطهارة. وملي تبغيو ديروا هذا الزيت للوجه ديالكم، غسلوا وجهكم بمزهر، تابعوا معايا، غسلوا وجهكم بمزهر ملي تبغيو ديروا هذه. درنا فيها ثلاثة القطيرات تاع مسك الطهارة، كنحطوها وقت ما بينا نديرو الوجه ديالنا ونقادو الوجه ديالنا، اللهم بارك، ندهنو ونغسلوه بالمزهر، رشو نبخو بالمزهر، ونديرو هاد الزيوت وندلكو المناطق الحساسه، الوجه، ترهرات تحت العينين، تبارك الله وما شاء الله يولي عندكم وجه ذهبي ذهبي. انا راه سنين حياتي كاملة وانا كنصايب هاد الزيت ديال الزعرور، واول مرة غنشاركها معكم زيت الزعرور، اول مرة حقا لا حاطاه في القناه، ولاني هاد الوصفات هادو اول مرة غنحطهم معكم. وتابعوا معايا، غادي ندير لكم ماسك ديال الشعر بهاد النواة ديالو، هذا غنصايب لكم به ماسك تاع الشعر، تابعوا معايا. سمعتوا المشاهدين ديالي؟ شوفوا تبارك الله، لوزي لوزي لوزي، والله العظيم تعشقوا تاكلوه لوز، تعشقوا تاكلوه لوز، حيت هو والله المشاهدين ديالي لا تناكل وانا لوز، انا كناكل هذا، كناكلو كنسفو كناكلو لوز، تتعرفوا لوز لوز لوز. وها المشاهدين ديالي انا جيت معكم دابا الوصفة، يا سلام، هذا الزعرور، هادي الزيت. المشاهدين ديالي تابعوا معايا، دخلوا عندي لقناتي على اليوتيوب قناة بن منصور باب الخير، ودخلوا لتيك توك ديالي قناة بن منصور، قناة بن منصور باب الربح، ودخلوا معايا، مرحبا بكم وتابعوا معايا. عندي لكم فاكهة الزعرور، يا سلام، غنصايب لكم بها confiture، وغنصايب لكم بها ماسك الشعر، وندير لكم بها تقشير الوجه، تقصير الوجه ديال حب ديال المزاح اللي هو حب، هو الزعرور. ها انتم اخوتي.